لما بنتكلم طول الوقت ما بنسمعش غيرنا عايز يقول ايه، ومعرفتنا باللي حوالينا دايما بتكون ناقصة، ولما بنفضل جوه عالمنا بيسجننا وفهمنا للمعاني بيتوه. قررت أروح لعالم معرفوش، معيش غير كاميرا موبايل وشوية مزيكا، بدور عن معاني الحب والموت والحياة. اكتشفت إن الطبيعة هي أجمل صورة نقدر نصورها، وإن صوتها هو المزيكا الحقيقية، وإن الموت جزء من الحياة، وإن الحب هو أصلها. ودي أيامي في المزرعة.